شعيرة تقبيل الضريح وأن تطلب من الهيكل العظمي الذي بالضريح، لأن معظم هذه الأضرحة ليست لآل البيت أصلا، يعني هذه الأضرحة المنسوبة لآل البيت ليست لهم، وإن كانت لهم وما يدريك يا شيعي أن الذي بالداخل ما زال بجسده. شعيرة تقبيل هذه الأضرحة وأن يطلب من الهياكل العظمية التي داخل الضريح أن تعطيه أموال وأن تعطيه وظيفة، ولا يطلب من الله تبارك وتعالى. لك يا ابو اخاك مسلم، خلصت من العماله شوف لنا وظيفه من فدوى روح لك، بس والله بيك هواي فلوس. وما يضرك أيها الشيعي إذا قمت بالوقوف بين يدي الله تبارك وتعالى وصليت ركعتين وطلبت من الله الوظيفة وطلبت من الله خيري الدنيا والآخرة، لكن المعممين استطاعوا أن يعلقوا قلوب عوام الشيعة بهذه القبور والأضرحة.